الاحد اسود هنا داخل المدينة العتيقة. دابا الله يرحم الوالدين، هذا نداء لكل مغربي. بحال دابا حنا كنتواجدوا في زنقه الحبس، كنتواجدوا في درب الحبس او ما يعرف بدرب الحبس. كاينين الناس دابا اقسم بجلاله الرحمن ما عندهم باش يتغطاو ولا ما يفرشوا، وكاينين الناس اللي ما مضرورين ما والو، كتلقاهم واقفين هنايا في القوس وكيتلقاو المؤونات. بالعربية راه ولاو قطاع الطرق عندنا حنا في المدينة. الناس اللي كيستحقوا راه ما خداو والو من هذاك الشيء ديال المؤونات، والناس اللي ما كيستحقوش راه قاطعين الشوانط. ولهذا الله يجازيكم بخير، كنطلبوا الجهات المعنية والجهات الخاصة والامن الوطني باش يكون شي تدخل فوري للحد من هاد الظاهرة هذه. راه حشومه. واش كاين ناس حمزة الحاج ما كيقدروش يصوروا معاه دابا، قال لي مسكين ما يقدرش، ما كيقدروش يخرجوا. كاينين ناس كبار هنايا، كاينين ناس كبار في السن، وكاينين ناس عندهم امراض مزمنة، وكاينين معاقين اللي ما عندهم لا ابناء لا اولاد، كتلقاه كاري بيت ومسكين ما عندوش، ما كيقدرش يخرج. عكس شي وحدين اخرين بحال اليوم كنكتشفوا دراري اللي شدوهم البوليس، شدوا 7 دراري من احياء اخرى لا داعي لذكر هاد الاحياء. وراه حشومه الاخوان، شو البراني قور جايين معاونين معانا هنا، كيجمعوا معانا الزبل وكيجيبوا لينا في الحوايج، وحنا ولاد بلادنا، ولاد اسفي، ولاد الحومات ديالنا، داخلين عندنا للمدينة كيسرقوا في المؤونات ديال الناس. حشومه والله تا حشومه بالله. راه ما خليتو اخويا اليهود ما يقولوا، واولاد بلادنا، ولاد اسفي، ولاد الاحياء ديال اسفي ولاو كيدخلوا للمدينة يتلقاو المؤونات ديال الناس. راه حشومه. بحال دابا حنا في درب الحبس كاينين ما شي 5 العائلات اللي رابوا لهم ديورهم، قسما بالله ما عندهم ما يتغطاو ولا ما ياكلوا. راه هادشي راه بزاف. كنطالبوا من الجهات المعنية والجهات الخاصة والسلطات المحلية باش يتدخلوا معانا، الله يرحم بها الوالدين، راه عيينا. وكاينين شي مقدميه الله يهديهم كنصونيو عليهم ما بقاو كاع كيجيبونا. بحال واحد بلوكا نمرتي حيت برزطو، الله يرحم الوالدين المقدميه خدموا معانا. واحد حاجة اخرى، هاد الشيء هذا راه كيحيدوا دابا هاد الدراري ديال المدينة هما اللي خدامين حاليا. قال لك غيجي العامل مع الصباح، ما شلنا العامل لا والو، فهمتيني، ما شلنا العامل لا والو. والله يرحم الوالدين. علاش ديك النهاريه اسبانيا مصيفطين لها 50 حافلة وشحال من متطوع؟ وراه حنا راه مغاربة، حنا راه قرب من اسبانيا، حتى حنا بينا حافلات وبينا الدنيا تنقى وبينا الناس ترجع لديورها. دابا بحال المدينة هي غتسد دابا واحد الشهر ولا شهرين، اللي بغى يتقدى ربطه النعناع خاصو يطلع لشارع دريس بن ناصر، اللي بغى يتقدى بيجامه خاصو يطلع للكورس ولا يطلع لشي بلاصة. وقضية اخرى الله يرحم الوالدين، وكنطلبوا منكم باش تدخلوا للدروبه، تحلوا هاد الصروبه اللي كاينين في الدروبه، ماشي تبقاو تحلوا لينا الصروبه اللي كاينين في الشارع. دابا الا حليتو ديال الشارع، واسمعونا اليوم الا مشاو الشارع غدا راه غتمشي المدينة، هي المدينة اصلا راه مشات. وشوف غنقول لكم اخر كلمة، شحال وحنا كنهضروا، شحال وحنا كنناضلوا، شحال وحنا كنغوتوا على هاد المدينة، الحمد لله هي دوات على راسها، ها هي دوات على راسها.